السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. معكم قناة الحرشاوي. اليوم جيت بغيت نقدم معكم واحد ديتوكس رائع ناسف للدهون وتيصلح حتى اللي عنده تكيس المبيض. المهم تنحتاجو هنايا السبانخ والبرتقال. غادي نديرهم في هاد الاله ديال الطحن. صافي، وندير الطريفات تاع الليمون والماء. هادشي اللي كنحتاجو في هاد ديتوكس، يعني جوج الحوايج هما اللي كنحتاج. صافي، غادي نضيف عليه الماء. غادي ندير واحد الكاس ديال الماء وغادي نطحن. غادي نطحن هاد الديتوكس، راه مجرب ونافع بزاف هاد الديتوكس. المهم غادي نطحن مزيان هاد الخليط وغادي نصفيه. راه كاين اللي عنده المطحنه ديالو كتكون جيده، يعني كطحن مزيان. انا هذه ما طحنت لياش صراحة الله مزيان، ولكن راه كل واحد شنو كيتواجد عنده. المهم الديتوكس ديالنا ها هو وجد، بالصحة والراحه. كيجي رائع وبنين، يعني ماشي ما مقبولش في الشريب، يعني مقبول في الشرب، وراه حتى نافع حتى للصحه. راكم عارفين الصبانيخ والمنافع ديالها.